التورته يا جماعه بجد سهله جدا مش صعبه، وكمان التزويق بتاعها مفيش اسهل منه. في ناس كتير جدا ممكن تعمل الكيك بتاع التورته وتقف على تزويقها او تظبيط التورته في النهايه. فانا هقول لكم النهارده على اسهل وابسط طريقه تعملوا بيها سواء الكيك وسواء كمان التزويق بتاعها، وتطلع معاكم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هي تبان معاكم بجد بسيطة، بس في النهاية الطعم بتاعها بجد جميل جدا جدا جدا، وكمان الشكل بتاعها زي ما انتوا شايفين قد ايه حلو. واهلا، معاكم سارة. النهاردة هنعمل مع بعض التورتة اللي انتوا شايفينها قدامكم بكل سهولة وبكل بساطة. اول حاجة هنبدأ نعملها هو السبونج كيك. النهاردة هعمل ضعف الكمية اللي انا عملتها معاكم قبل كده. لو عايزين تعملوا حجم اقل من كده فانا هكتب لكم مقدار واحد بس في صندوق الوصف تقدروا تعملوا بيه كيك تكون الحجم بتاعها اقل من كده. محتاجين 6 بيض ويكونوا بدرجة حرارة الغرفة، ما يكونوش لسه مطلعينهم من التلاجة. فانيليا، خل، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، رشة ملح، نص كوباية من اللبن، كوب من السكر الناعم، تلت كوباية من الزيت. طبقين او 2 بولة يكون كبار. افصل الصفار عن البياض واحط كل واحد لوحده. افضل طريقة واسهل طريقة لو حد مش بيعرف يفصل البيض ان هو تعملوه بايديكم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد ما خلصت الكمية كلها وفصلتها هضرب بياض البيض شوية من غير اي اضافة اي حاجة لحد ما يبدأ معايا كده بالشكل ده. هضيف عليه رشة من الملح ومعلقة كبيرة من الخل، وهرجع تاني اضرب شوية. بعد ما وصلت للشكل ده هبدأ اضيف عليه السكر بالتدريج، يعني نص كوباية من السكر، وهبدأ اضرب لحد ما يمسك معايا ويبقى معايا زي ما انتم شايفين كده. مهما اقلب الطبق اشقلبه يمين شمال فوق تحت ما يتحركش معايا البياض البيض. نقطة مهمة جدا، البولة اللي احنا هنستخدمها هنا او الطبق اللي احنا هنضرب فيه لازم يكون ناشف تماما، والمضرب بتاعنا كمان لازم يكون ناشف تماما، والطبق اللي احنا هنفصل فيه اصلا لازم يكون ناشف تماما، وايدينا كمان لازم تكون ناشفة تماما، مفيش اي مية تيجي ناحية البياض. اما الصفار فتمام عادي. بعد ما خلصت ضرب من البياض هبدأ اضرب بنفس المضرب عادي جدا الصفار، بنفس الطريقة اضرب الصفار شوية. بعد كده هضيف عليه الفانيليا والسكر بالتدريج، اللي هو نص كمية السكر، نص كوباية السكر، وهكمل ضرب لحد ما يبقى القوام معايا كريمي وفومي. الكمية بتاعته هتلاقوها زادت معاكم. هضيف عليه الزيت كمان واضرب تاني. هضيف اللبن واقلب بس كده مرتين تلاتة لحد ما يمتزج مع بقية المكونات. هضيف الدقيق وممكن نقلب عادي بسباتيولا او ممكن نقلب بالمضرب اليدوي العادي، بس انا بحس كده ان انا اعمله بالمضرب الكهربائي على سرعة قليلة جدا بيخليه يختلط اسرع واسهل. كده اتأكدنا ان الدقيق بتاعنا خلاص اختفى تماما. هنبدأ نضيف البياض بالتدريج حبة حبة، زي ما انتم شايفين كده، حبة بس بسيطة، وابدأ ان انا اقلب. شايفين انا بقلب ازاي؟ بسن الاسباتيولا، بنزل بسن الاسباتيولا، مش بطلع كده بالاسباتيولا بالعرض بتاعها. ان انا بنزل بسن الاسباتيولا وبطلع كمان بسن الاسباتيولا، وبقلب نازل واطلع على طول، وهكذا بطريقة سهلة وبسيطة. ما استربعش وما اعملش بسرعة عشان ما اطلعش الهواء اللي انا قعدت فيه يعني بضرب فيه ده كله عشان ادخل كمية الهواء دي كلها. خلوا بالكم كمان الدقيق هنا لازم يكون منخول، والدقيق انا كنت مقلبة معاه معلقة صغيرة او معلقة كده كبيرة بس ممسوحة من البيكنج باودر.
بعد ما خلصت كل الكمية بتاع البياض وضفتها على الصفار وبقت معايا بالشكل ده، واتأكدت خلاص ان كل حاجة ممزوجة مع بعضها كويس جدا، هبدأ اجيب الصينية بتاعتي، ويفضل احط فيها ورق من الزبدة، هيسهل معايا ان انا اقلبها بعد كده بكل سهولة. شايفين هو ده القوام المظبوط بتاع السبونج كيك، لازم توصل معاكم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هدخلها على فرن سخن. قبل كده اول ما بدأت اشتغل في الكيك بتاعتي لازم اسخن الفرن على درجة حرارة 180، واسيبها في الرف الوسط لحد ما تكون استوت تماما. اطلعها واغطيها واسيبها تبرد تماما، واسيبها كمان لتاني يوم عشان تسهل معايا بعد كده ان انا اقطعها واستخدمها. وكده شكلها بعد ما استوت ما شاء الله، شايفين منفوشة قد ايه وشكلها حلو. وخلي بالكم هي مهما كانت هتقل الحجم بتاعها شوية، مش هتهبط، لا الحجم بتاعها كده النفشة دي كلها ممكن تهبط معاكم بسيط، يعني تقل شوية، بس هي ما زالت هتكون ان شاء الله اسفنجية قوي معاكم، فما تقلقوش. هبدأ احضر الكريمة ما بحبش اخليها كريم شانتيه بس كده سادة، بحس ان هي بتبقى مملة، وبتبقى انا ما بحبش طعمها ان انا اكل كده الكيكه بس معاها كريمه عاديه وساده، فبضيف عليها حاجه كده بتبقى طعمها حلو قوي وبتكون غنيه، والطعم بتاعها مختلف شويه عن الكيكات او التورت اللي احنا متعودين عليها. بعمل كريم كراميل عادي جدا بالطريقه المكتوبه على العلبه، اسيبه يبرد تماما، وهنبدأ نجيب الكريم شانتيه الحلوة بتاعتنا وهنضربها. بس هضيف عليها نص كوباية من المية بس عشان اضربها بسيط خالص، وتقدروا تضيفوا عليها سكر لو هي مش مضاف عليها سكر. وهضيف عليها الكريم كراميل اللي انا عملتها، وزي ما اتفقنا تكون بردت تماما، وهبدأ اضرب واضيف كمية المية لحد ما اوصل للقوام اللي انا شايفاه مظبوط، مش سايلة ولا جامدة، اللي هي قوام الكريم شانتيه الحلو. محتاجين كمان شربات خفيف او لبن، او المية بتاع الفاكهة اللي احنا هنضيفها على التورتة او نزوق بيها التورتة، نحطها على الكيكة، هتخليها تطرى معانا. احنا مش ضايفين سوائل كتير قوي في الكيك، فالكيك بتاعتنا ناشفة، هتكون محتاجة كمية من السوائل عشان تبقى طرية. ممكن اجيب اي صينية تكون عندي بنفس مقاس الكيك اللي انا عملتها، وابدا اشكل فيها الطبقات بتاعتي، بتخليها في النهايه مظبوطه ومفيش جنب اعلى من جنب، او بتبقى مثلا حته انا مش مظبطه من الجنب كده واقعه شويه، يعني انتوا فاهمين. لا كده بتطلع معاكم فعلا الطبقات فوق بعضها ومظبوطه. هحط اول طبقه من الكيك، وهبدا ان انا احط عليها السيرب اللي احنا اتفقنا عليه، سواء لبن او شربات خفيف او ميه الكمبوت بتاعنا بتاع الفاكهه المعلبه. هضيف الكريمة زي ما انتم شايفين شكلها قد ايه حلوة بجد، يعني مش مجرد بس كريم شانتيه كده. هضيف الطبقة التانية من الكيك، واحط عليها كمان السيرب اللي احنا اتفقنا عليه، وهكمل بنفس الطريقة لحد ما اخلص كل الطبقات اللي عندي. هسيبها ضروري جدا جدا تستريح يوم كامل او 3 4 ساعات في التلاجة، وخصوصا ان اخر طبقة هنحط عليها كمان من السيرب بتاعنا، فهتبقى صعبة خالص ان احنا نحط عليها الكريم شانتيه. بعد ما استريحت هطلعها من القالب بتاعها، وهبدأ ان انا احط كريم شانتيه في كل مكان في الكيك، وبأي حاجة عندنا تكون مستوية كده. نبدأ نفرد الكريمة ونحاول نساوي كده الكريمة وتبقى مظبوطة. ممكن نرجعها في التلاجة تستريح شوية، وبعد كده نرجع تاني نساوي الكريمة، كده هيساعد ان هي تتظبط معانا احسن. انا مش هعقد الامور خالص، هي مجرد بس زي ما انتم شايفين كده انا سويتها وتمام، مفيش اي حاجه فيها شكلها بارز مثلا قوي ولا بتاع، لا هي كده مظبوطه خلاص. لسه هنحط عليها حاجات كتير تانية، فهتداري اصلا الشكل بتاعنا، او هتداري اللي احنا الكريمه اللي احنا فردينها في الاول. على الاطراف هعمل الشكل اللي انتم شايفينه ده بنفس الطريقه، هرص الفاكهه بتاعتي بالشكل ده.
صف من الخوخ، صف من الفراولة، وفي النص هحط الاناناس. وحطيت نص بس خوخاية كاملة في النص، حسيت كده شكلها هيبقى حلو. الجوانب ممكن كمان مش لازم نعمل زي ما انا هعمل دلوقتي بالكريم شانتيه واعمل دواير كده. ممكن نجيب مكسرات تكون مجروشة مش مطحونة قوي بودر، لا عايزينها تكون خشنة، ونغطي بيها الجوانب كلها. ممكن كمان بالفورميسيلا، ممكن نبشر شوكولاتة وتكون خشنة كمان. الفكرة بس اللي انا بحاول اداري اي حاجة انا مش مغطيها بالكريمة، او ان الكريمة بتاعتي مش مظبوطة مش متوزعة كويس، احاول اغطيها بس بشكل يكون برضو كمان شكله حلو. لو هنحتفظ بالتورتة أكيد هنسيبها في التلاجة تستريح شوية، وعشان تستنى الفاكهة بتاعتنا بتبقى فريش كده وبنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده، وتبقى حلو ما تتبلش. لازم نحط عليها طبقة تحميها من التفاعل مع الهواء أو إنها تتبل. هو العسل الجلوكوز لو مش متوفر عندنا مش عارفين نلاقيه، هنجيب الجيلي، ويفضل يكون الجيلي بنفس طعم الفاكهة اللي احنا مستخدمينها. انا استخدمت جيلي فراولة، وممكن كمان نعمله بجيلي يكون شفاف شوية. وزع الجيلي كله على الفاكهة، وده الشكل النهائي للتورتة بتاعتنا. بجد شكلها حلو قوي. انتوا ايه رأيكم؟ اكتبولي تحت في التعليقات عجبتكم؟ زي ما انتوا شفتوا كمان سهلة وبسيطة، بأبسط الإمكانيات طلعنا الشكل اللي شايفينه ده. يا رب تكونوا استفدتوا من فيديو النهاردة ويكون كمان عجبكم. قابلكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، وسلام عليكم.